قلت بأن هذا الشهر الذي نحن فيه اللي هو شهر رجب، يحاول البعض، سبحان الله العظيم، كيحاولوا شي وحدين أنه يشككوا الناس في شي أمور اللي هي ثابتة في الشريعة الإسلامية، كيحاولوا ما أمكن باش يديروا للناس واحد النوع من التمويه بأن الأشهر راه بحال بحال، بأن ديك القضية ديال التفضيل بين الشهور بأنها واحد الأمر اللي هي غير خرافة، خرافة الأشهر الحرم وكذا، داكشي راه ما كاينش، باش الإنسان ما تبقاش عنده، المسلم ما تبقاش عنده داك الاحترام وداك التعظيم لما عظمه الله سبحانه وتعالى. الله يودي الأشهر الحرم، رجب، شهر رجب من الأشهر الحرم. الأشهر الحرم ذكرها لنا الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وقال لنا بأن هاد الأشهر 12 شهرا ماشي بحال بحال، منها 4 حرم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم.